اهلا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. جبت لكم مخبيزات محشيين الله الله بالطبع والشان، خفاف ظرف ما يدش الوقت بزاف. هنا واش عندنا؟ عندنا كاس تاع الماء يكون دافي، ملعقة كبيرة خميره الخبز، ملعقة صغيرة تاع سكر، 3 ملاعق تاع فرينه، ونخلوهم يتفاعلوا قيس ربع ساعة. من بعد ما يتفاعلوا نديروا الفرينة، الملح، ملعقة كبيرة تاع اللحظة، 4 ملاعق تاع زيت، ونخلطوهم حتى نتحصلوا على عجينه طرية تلصق في اليد. شوفوا كيما انا راني نضرب فيها باش تجيكم خفيفة. واش عندي الحشو؟ dinde hachée، صدر تاع الدجاج، اي حاجة ارحيه في مقلة، بصل تاعنا يتقلى، وديري اللحم تاعك عادي حتى يطيب، و les épices كيما تحبي. هنا بعد ما خمرت راني ديغازيتها وعملت لها كويرات، خليت هذوك الكويرات يرتاحوا قيس 10 دقائق. ايا ورحت ليها بسطتها مليح مليح. كي بسطتها درت الحشو تاعي عادي وغلقتها، لكن السمك تاعها لازم يكون شوية خشين، ماشي رقيق رقيق وماشي خشين خشين وين حتى شغل تبدا ما تقدريش تاكليها، تجي هذيك هي moyenne عادية. ندير صفر تاع البيض وندير التزيين اختياري ليكم، جنجلان، حلوة، هذيك حبه الحلاوة، essentiel اختياري. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo وبصحتكم، شهية طيبة.